أم علي من الحلويات السهلة البسيطة اللي أهالينا زمان كانوا بيعملوها لنا بالرقاق المحمص مع المكسرات والحليب الساخن، وكان ليها طعم مميز جدا. بس مع تطورات الزمن والأيام بقت بتتعمل دلوقتي بالملفيه أو الكرواسون أو عجينة الباف باستري. أكيد مع التغيرات دي طعمها بقت أحسن، بس ما ننكرش إن بتاعت أهالينا زمان ليها طعمها وذكرياتها الجميلة. هقول لكم مقاس الصينية اللي هعملها معاكم كام في كام، وهتاخد قد ايه كمية من الملفيه عشان تطلع معاكم مظبوطة. هنحتاج لأي نوع مكسرات عندنا، وكمان معلقة كبيرة كده من الفانيليا السائلة أو ربع معلقة صغيرة من الفانيليا البودرة، وهحتاج لمكعبين كبار من الزبدة، وحوالي لتر وربع من الحليب، ونص كوباية من السكر، وفخين كبار كده من الملفيه. مقاس الفخ الواحد حوالي 15 في 20. كمية الملفيه معايا حوالي 250 جرام، يعني ربع كيلو. انا هستعمل صينية 20 في 20. نقدر نستعمل على كمية الملفيه اللي معايا في الفيديو ديت 5 طواجن صغيرين او 6 طواجن. كمية الملفيه بتبقى في الصينية حوالي نص الصينية، وباقي الصينية بنضيف عليها حليب. كذلك الطواجن، لو هنستعمل طواجن صغيرة فبنضيف نص الطاجن كمية من الملفيه. هبدأ ان انا اقطع الملفيه قطع صغيرة زي ما انتوا شايفينها كده، بس مش صغيرة فتافيت قوي، يعني قطع يعني مش صغيرة قوي ولا كبيرة قوي. الناس اللي مش متوافر بقى عندها ملفيه تقدر تستعمل الباف باستري، تجيبه وهو بيتباع قطع يعني مربعات كده، بنحطها في صاجة وبنسيبها في الفرن لغاية لما تستوي. ما بتاخدش وقت برضو 10 دقايق وبتكون جاهزة لغاية لما تتحمص. اللي مش متوافر عنده باف باستري يقدر يجيب الكرواسون العادي، ده متوافر في اي سوبر ماركت. بنحمصه برضو في الفرن وبنفتفته حتت صغيرة زي ما عملنا في الملفيه كده بالظبط. انا جبت هنا نص كمية الحليب وضفت عليها السكر والفانيليا والزبدة سيحتها. الحليب ده مش كله طبعا علشان انا مصورة الفيديو في الشتاء، فالحليب برد مني، فانا خدت نص الكمية بتاعته وهسخنها عشان مستعجلة. بس الفيديو هو المفروض ان اصل ام علي بتتعمل الحليب يكون بيغلي كل كمية الحليب. بس انا طبعا هعوضها في الفرن. لو احنا هنضيف الحليب مغلي كله، فاحنا بنحط صينيه ام علي بنولع عليها الشوايه من فوق، ده لو الحليب كله ضفناه مغلي. لو هنضيفه زي ما هو كده يعتبر بارد نوعا ما، انا هولع الفرن من تحت ومن فوق. ضفت بقى المكسرات كده على قطع ام علي، وهضيف عليهم الحليب بالشكل ده. باقي كميه الحليب انا كنت حطاها على البوتاجاز في الوقت ده، فطبعا هي ما غليتش برضو معايا، يا دوب دفيت حاجه بسيطه كده هضيفها. وهدخل بقى صينيه ام علي الفرن. بالنسبه لي زي ما قلت لكم علشان الحليب مش ساخن، فانا هدخل الصينيه، او لو هتستعملوا طواجن هدخلها منها للصاجه اللي في الفرن تحت خالص، وهكون مولعه الفرن من تحت ومن فوق. وبالظبط كده هتاخد معايا بالكتير قوي 10 دقايق. ام علي من الحلويات اللي ما بتاخدش وقت، يا دوب بس اول ما الحليب يبقبق معايا ولون ام علي تاخد لون هطلعها على طول. انا بالنسبه لي ما بحبش ام علي تتحرق، يعني في ناس، اغلب الناس بيعملوها وشها يكون محروق، انا مش بحبها محروقه. فيا دوب بس تاخد لون ذهبي بخرجها. شايفين بقى عامله ازاي؟ يعني مميمية كده وبجد تحفة. الناس اللي مش بيحبوها بقى تكون مميمية كده ومليانة حليب يقدروا يقللوا نسبة الحليب. بس كده كده اوريدي الناس اللي لو اللي بتحب ام علي تكون باردة، هي اول ما بتبرد بتبقى سميكة شوية. جربوها وان شاء الله تعجبكم، وصحة وهنا مقدما لكل اللي هيجربها، وباي باي.